السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله المنان العزيز الرحمن المحمود بكل لسان المعبود لكل زمان الذي لا يخلو عن علمه مكان. أحمد الله الذي حكى في كتابه القرآن عن أولي العلم والعرفان. شهد الله أنه لا إله إلا هو وأولو العلم قائما بالقسط، والصلاة والسلام على سيد العالم الإنسان الذي بين لنا فضل العلماء وتوقيرهم بأكمل التبيان، وشوقنا إليه بكل بيان، وعلى آله وصحبه الذين هم في ذلك قدوة وأسوة في كل زمان. هم الذين أعاذهم الله من الخذلان وعدم التوفيق والحرمان. معاشر الأحبة، فقبل كل شيء أحييكم بتحية أهل الإيمان ويسلمون به فيما بينهم أهل الجنان. وأول كلمة يلقاها الملائكة مع المؤمنين بدار الحيوان، وبه تحصيل الطمأنينة للجنان، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الحضور الكريم، مرحبا بكم في هذا الصباح العابق بشذا الفكر. إنه أروع من كل شيء اجتماع هذه الوجوه الطاهرة في هذا الصباح للطابور الصباحي. فأول ما نستهل برنامجنا في باكورة هذا الصباح العاطرة بتلاوة آيات من ذكر الحكيم يقرأها على مسامعنا الطالب عثمان، فليتشرف على بركة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. لا إله إلا هو العزيز الحكيم. إن الدين عند الله الإسلام، وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم. ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب. فإن حاجوك فقل أسلمت وجهي لله ومن اتبعني، وقل للذين أوتوا الكتاب والأميين أسلمتم؟ فإن أسلموا فقد اهتدوا، وإن تولوا فإنما عليك البلاغ، والله بصير بالعباد. يا حافظ القرآن هاكم فرحة، قد بلوتم خدمة القرآن. ما أروع اللحظات حين تصرمت أوقاتكم في لذة الإيمان. جزى الله أخانا خير الجزاء، ورزقنا الله وإياكم العلم النافع بكتابه المبين. أيها الإخوة الحضور، كان الإمام مالك رحمه الله تعالى يقول: السنة سفينة نوح، من ركبها نجا ومن تخلف عنها غرق. فما زال المسلمون على مر القرون والدهور ينفقون كل غار ورخيص في سبيل السنة النبوية،
تدوينا وتدقيقا وحفظا وتعليما، عملا ودعوة، حتى أصبحت السنة النبوية بعد فضل الله تعالى محفوظا مدونا على جهود أولئك الجهابذة من علماء الحديث، فرضي الله عنهم وأرضاهم. وتمشيا على هذا الأدب القديم والصراط المستقيم، تعالوا نستمع إلى الأخ عصمة الله ملك زاد، فليتفضل على بركة الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حامدا ومصليا، أما بعد. قال إمام المحدثين أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله في صحيحه: وبه قال حدثنا إسماعيل بن أبي أويس قال حدثني مالك عن هشام بن عروة عن نبيه عن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إن الله لا يقبض العلم انتزاعا ينتزعه من العباد، ولكن يقبض العلم بقبض العلماء، حتى إذا لم يبق عالما اتخذ الناس رؤوسا جهالا، فسئلوا فأفتوا بغير علم فضلوا أضلوا. يا قوم والله انظروا وتفكروا في هذه الأخبار والقرآن، مثل التدبر والتفكر للذي قد قاله ذو الرأي والحسبان. جزى الله أخانا خير الجزاء، وجعلنا وإياكم جميعا ممن علم حق السنة النبوية فحفظها ووعاها وأداها كما سمع. أيها الحفل المبارك، ومن الحقيقة الظاهرة أن للعلماء دورا متحركا في نصرة الإسلام والمسلمين ودين الله الحنيف، فإن العلم أفضل أوصاف الإنسان وكلنا مسؤول عنها يوم يقوم الناس لرب العالمين، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: وعن علمه ماذا عمل به. فلمزيد التفصيل أترككم مع الأخ عبد السلام خيبري، فليتفضل على بركة الله. الحمد لله المنان العزيز الرحمن المحمود بكل لسان، الذي قال في كتابه القرآن عن أصحاب العلم والعرفان: شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط، والصلاة والسلام على سيد الثقلين من الإنس والجان، وعلى آله وأصحابه الذين اتبعوهم بإحسان. أما بعد، بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تبارك وتعالى: إنما يخشى الله من عباده العلماء. وقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إن العلماء ورثة الأنبياء، وإن الأنبياء لم يورثوا دينارا ولا درهما، إنما ورثوا العلم، فمن أخذه أخذ بحظ وافر. رواه أبو داود. شباب الإسلام، كما تعلمون أن للعلماء شأنا عظيما في شريعة الله سبحانه وتعالى، حيث قال في كتابه: شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. كتب الإمام القرطبي المالكي الأندلسي رحمه الله تحت هذه الآية: وفي الآية دليل على فضل العلم وشرف العلماء وفضلهم، فإنه لو كان أحد أشرف من العلماء لقرنهم الله باسمه واسم الملائكة كما قرن اسم العلماء. يقول الهادي البشير: فضل العالم على العابد كفضل القمر على سائر الكواكب. فمن العلماء الذين
بذلوا جهودهم في نشر الدين والدعوة والجهاد في هذا الزمان. أبونا والشيخنا المبجل أبو عمر عبد العزيز النورستاني حفظه الله. أريد أن أتحدث أمام حضوركم حول حياته وجهوده في حصول العلم وجهوده في دعوة. أولا نسبه هو أبو عمر عبد العزيز بن محمد بن عبد الجليل من ومان نورستان. ثانيا ولادته، ولد الشيخ حفظه الله سنة 1943. ثالثا تعليم الابتدائي، حصل الشيخ حفظه الله تعليم الابتدائي في كوادر من ولاية كونر أفغانستان. ثم رحل الشيخ حفظه الله إلى كراتشي باكستان وحصل من هناك علوم الحديث والفقه. ثم ارتحل إلى بشاور لتبليغ القرآن والسنة. وفي طريق الدعوة ارتحل الشيخ حفظه الله إلى بلاد شتى منها تيرامدان، ديرتي مرجرة، سوات، بلوشستان، كراتشي، سند، بنجاب وهلم مجرة. رابعا شيوخه، لقد تعلم الشيخ حفظه الله من المشايخ الكثيرة قريبا إلى 100، منهم شيخ كرم الدين ملتاني، قاري عبد الحكم، شيخ عبد العزيز تور، والشيخ الكبير شاه بديع الدين شاه الراشدي رحمهم الله جميعا ونور الله مراقدهم. خامسا مؤلفاته ومصنفاته، كما أن الشيخ حفظه الله بذل جهوده المباركة في دعوة باللسان هكذا بالقلم، حيث كتب مؤلفات كثيرة قريبا إلى 30، وأشهرها أحسن البيان في تفسير القرآن، ونيل المرام في ترجمة بلوغ المرام، وصلاة النبي. هذا ما قد أعددت من معلومات المهمة حول حياته حفظه الله. اللهم احفظ شيخنا من كل شر واحفظه من شرور حساده. وفي الأخير نسأل الله تعالى أن يمد ظله العالي علينا وليجعل جهوده في ميزان حسناته. وصلى الله على نبينا محمد.